السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو نتوما بخير وعلى خير، نتوما والاهل ديالكم والعائلات ديالكم. اللي كيشوف القناه اول مره كنقول ليه مرحبا بك في قناه بيت الجمال، قناتي وقناتكم. تفضل ضغط على الزر الاحمر للاشتراك وما تنساوش تفعلوا الجرس ان شاء الله. كنرحب بالناس اللي التحقوا بالقناه مؤخرا، كنرحب بالجميع، نتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم ولهلا يحشمنا. اليوم اخواتاتي جيتكم بواحد الوصفه خاصه بالناس اللي عندهم المشكل ديال السياتيك. هاد الوصفه البنات زوينه وقديمه ومجربه بزاف بزاف من العديد ديال الناس. واحد السيده اللي نصحت بها الوالده ديالي وجربناها وقلت علاش لا نشاركها مع البنات في سبيل الله. العديد ديال الناس كيتشكاو من هذا المرض. المهم البنات وصفه بسيطه ولكن ان شاء الله راها زوينه بزاف. الا جربتوها غادي تهدن، خصوصا المهم الناس اللي عندهم هذا المشكل ديال السياتيك كتهدن داك الالام. غادي نحتاجوا ليها البنات اللفت المحفور. هذا هو اللفت المحفور اللي ما كيعرفوش. المهم كيكون فيه احجام مختلفه، كاين كبر من هكا وكاين رق من هكا وكاين المهم على حسب. شفتوا البنات؟ هذا هو اللفت المحفور كيجي على هذا الشكل. اللي ما كيعرفوش المهم هذا هي وقيتو. هو كيكون البنات في وقت البرد راه موجود متوفر، صحي بزاف الا تناولناه اكلا ولا حتى هاد الطريقه اللي غادي ندير معكم ان شاء الله باذن الله. المهم البنات غادي نحتاجوا واحد اللفته من هذا اللفت المحفور. نبداو على بركه الله. هذه البنات راني غسلتها مزيان، غسلتها بالشيته شيتها. غنحيد لها هاد العروق اللي خارجين فيها ونبدا معكم الوصفه ان شاء الله على بركه الله. كي قلت لكم البنات راه ما قشرتها ما والو، غير غسلتها مزيان ونقصت ليها دوك العروق. اش غادي نديرو؟ غادي نحكوها. بسم الله. غنحكي اخواتاتي ونرجع معاكم. ها هو البنات اللفت المحفور ديالنا بعد ما حكيناه تقريبا 4 ديال المعالق. غادي نحتاجوا ايضا الزنجبيل الاخضر. ها هو البنات حتى هو غادي نحكو ملعقه واحده فقط. اللي ما متوفرش ليها تقدر دير الزنجبيل اللي كنطيبوا به ديال الطياب غبره. المهم الا كان هذا افضل، الزنجبيل الاخضر الا كان افضل. حتى هو البنات غادي نحك واحد الملعقه ونرجع معكم. ها هو الغزالات بعد ما حكيته البنات بالقشره ديالو زنجبيل. ها هو غادي نحتاجوا ايضا القشره ديال الحامض اولا الليمون. ها هي مغسوله مزيان. غنحتاجوا غير القشره ديالها فقط. غادي نحكها البنات نص ديال الحامضه غادي نديروا غير نص ديال القشره ديالها، غير نصف. هانتوما البنات كما كتشوفوا معايا راه ما حكيتش حامضه كامله، غير نصف ديال الحامضه. صافي البنات هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو. الاولين هما هادو. غادي نجيبو 2 ديال القراعي ديال الزاج، 2 البنات يكونوا نضاف. وهاد الكميه غادي نقسموها الى نصفين، حيت كاينه كميه اللي غادي ندهنوا بها وكاينه كميه اللي غادي نتناولوا. بسم الله. هانتوما هذا الزنجبيل غادي نقسموا البنات الى نصفين كي قلت لكم، نصف هاد القريعه ونصف هاد القريعه. كذلك بالنسبه للقشور الحامض حتى هما نقسموهم الى نصفين. هذيك واحد القريعه غادي نبداو ندهنوا بها البلاصه ديال الالام، والاخرى غنبداو نتناولوها. داكشي علاش حنا ضروري نعزلوهم كل وحده بوحدها. نفس الشيء بالنسبه لللفت ديالنا. غندير نص هنا وغادي ندير النصف الاخر في هذه القريعه الاخرى. صافي البنات بعد ما قسمنا زنجبيل وقشره الحامض واللفت المحفور الى قسمين، 2 قريعات ديال الزاج غادي نغطيوهم بما يكفي من زيت الزيتون. بسم الله على بركه الله. بسم الله. غنزيد شويه الزيت في هذا. من بعد البنات غادي نحركوا المكونات كاملين. بسم الله. نخلطوا داك الزنجبيل ديالنا والقشور ديال الحامض واللفت المحفور. غادي نديروا لهم البنات حمام مريم ضروري. غادي نسدهم
وغادي نجيب واحد الكاسرول اللي غادي تهزهم ليا بجوج، وغادي نديروهم البنات على عافيه مهيله ما يكفي من الماء، ونقصوا عليهم لمده ساعه باش هاد المكونات كاملين يتطلقوا، القشره د الحامض والزنجبيل واللفت، الفوائد اللي فيهم يتطلقوا في داك الزيت. المهم هذه هي الطريقه البنات اللي غادي نقول لكم. مثلا هذه هي اللي غادي نبدا نتناول. غادي اللي ما عجبوش المذاق، رغم انه راه المذاق تيكون البنات زوين، راه ماشي شي مذاق خايب، داك اللفت المحفور فيه شويه ديال المروريه، ولكن راه دواء. والزنجبيل راه كنتناولوه في الطبخ ديالنا، والقشور تاع الحامض ريحتهم زوينه وتا هما لذاذ. المهم هذه ديال الماكله غادي تزيدوا عليها ملعقه ديال العسل ديال الدغموس البنات، العسل ديال الدغموس. شفتوا هذا راه عسل ديال الدغموس، غتزيدوا ملعقه ديال العسل على هذا اللي غادي نتناولوا، حتى ديروا ليه حمام مريان ياك، عاد غتزيدوا فيه ملعقه ديال العسل وغادي تبداو تناولوه. وهذا الاخر انا درت لهم هكا باش يبانوا ليا البنات باش ما يتخلطوش ليا. وهذا الاخر غادي تبداو تدهنوا به المواضيع ديال الالام، ضروري كل نهار تدهنوا به. بدايه من الاسبوع الاول ان شاء الله باذن الله غادي تلاحظوا البنات الناس اللي عندهم هذا المشكل، الالام البنات تيبدا ينقص. المهم في ديك 3 ايام الاولى راه الناس مساكن كاين اللي ما تيقدرش ينوض البنات بهذا السياتيك، وحق الله العظيم كنعرف انا ناس قرب ليا والله ما تيقدروا يتحركوا مساكن الا شدهم هذا الالم، الا بدلوا مجهود ولا هزوا ثقل ولا داروا شي سميتو اللي كينوض عليهم الالم ما تيقدروش ينوضوا من بلاصتهم. ولكن ان شاء الله من نهار الثالث غادي تحسوا بتغيير، هكا ما يجي فين نكمل اسبوع حتى داك الالم ما تيبقاش ان شاء الله باذن الله. ولكن البنات باش تكمل الوصفه ديالنا ضروري نديروها مع واحد المشروب. صافي عقلتوا، وحده غتكون ديال الدهين وحده غتكون ديال الاكل. ديال الاكل غادي تزيدوا عليها العسل ديال الدغموس الا كان متوفر، ما كانش متوفر ماشي مشكل. ننتقلوا دابا للمشروب. بالنسبه للبنات للمشروب اللي غادي نبداو نتناولوا مع هذه الوصفه ديالنا وهو مشروب الكمون الصوفي. الكمون الصوفي هذا هو الشكل ديالو، اللي ما تعرفوش راه رخيص متوفر في اي عطار مشيتي عنده غتلقايه، زوين بزاف، مفيد بزاف للاوجاع المغص، كيتعطى حتى للوليدات الصغار فاش كيكونوا يلاه تزادوا، مفيد بزاف البنات. الغازات ديال اللي تيكونوا في القولون، الغازات اللي كيكونوا في هذا هو المشروب البنات اللي غادي نبداو نديروه مع الوصفه ديالنا. المشروب هو عباره عن مشروب ديال الكمون الصوفي. هذا هو الكمون الصوفي، راني قربت لكم اللي ما تعرفوش، راه متوفر عند العطاره كاملين والثمن ديالو مناسب ماشي غالي. هاد المشروب البنات كتشدوا ملعقه كبيره ديال الكمون الصوفي، كتغسلوها مزيان، ضروري تغسلوها، كديروها في الكاس ديالكم، كتخويو عليها الماء السخون. هذا غتبداو تشربوه قبل ما تنعسوا، مفيد جدا البنات في الجميع المشاكل اللي كيكونوا ديال الناس اللي عندهم الانتفاخات في الباط، اللي كيكون عندهم داك الوجع، حتى الوليدات الصغار البنات هذوك الرضع راه كيتعطى ليهم، سولوا الوالدين ديالكم. المهم هو راه معروف عليه زوين بزاف، صحي. هذا المشروب وسخون البنات كيدفي حتى البنات هكا اللي كتكون عندهم الالام ديال العاده الشهريه. الكمون الصوفي راه زوين لكم. هذا المشروب غتبداو تشربوا منه كاس في الليل، معلقه كتهزوها تشللوها مزيان، تغسلوها تحت الماء، تغسل مزيان، كديروها في الكاس ديالكم، كتصبوا عليها الماء السخون بحال هكا وتناولوه. راه زوين، الرائحه ديالو زوينه. هذا ما كان اخواتاتي، نتمنى ان شاء الله باذن الله نكون فدتكم ولو بالقليل. هذه الوصفه البنات بارطاجيها مع اللي عرفتوه مريض، الله يجعلها في ميزان حسناتكم. اي واحد عرفتو عنده هذا المشكل ديال السياتيك بارطاجيو مع الوصفه. ما تبخلوش علينا بلايك ديالكم، الدال على الخير كفاعله. خليتكم على خير الى فيديو جديد بحول الله، مع السلامه.